أثناء درسكم هذا بدأت أتثاءب كثيرا، أتثاءب بالشخير مع صوت شخير وخروج بخار معه ودموع، ثم حسيت بخفة، ثم حسيت بخفة. ما تفسيركم لذلك؟ بارك الله فيكم. فضل الله واسع، سبحان الله، فضل الله يؤتي من يشاء. هذه عين خرجت ولله الحمد والمنة، وهذه العين كان معها شيطان، لأن تثابت قرينة عين الشيطان. هذه بالنسبة التي خرجت، هذه عين صاحبها شيطان، فهذه الخفة اللي شعرت بها هي عين خرجت في هذه الجلسة الطيبة المباركة. وسبحان الله، ذلك فضل الله يأتيه من يشاء.